السلام عليكم الشباب، بون كوراج الله يوفقكم. دونك اليوم ان شاء الله انا كنحاول انني نصور لكم الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال سيونس مات 2020 اللي فيه لي لوا دو مانديل. دونك هاد ليكزارسيس كان زوين، كان فيه جين بورتي بار غونوزوم جين بورتي بار اوتوزوم، وفي الاخر غيجمعوهم بجوج افيك ان جين ليتال. دونك غادي نعطيكم ليسونسييل نعمر الطابلو باش نربحوا الوقت، متفقين باش ما نضيعش وقت في الكتابه. دونك دابا نعطيكم ليسونسييل ديال هاد ليكزامان. دونك شنو عطاونا في هاد ليكزامان؟ في هاد ليكزامان عطاونا ندرسو دو كاركتير عند لي شا، دو كاركتير غندرسو لا كولور دي بوال، متفقين، ولا بريزونس او بيان لابسونس ديال من دو كو، يعني غندرسو لا كو ديل واش كاين ولا ما كاينش، ونشوفو لا كولور دي بوال. اذا بالنسبه كما قلنا ها هو دونك 2020 سيونس مات نورمال عندنا دو كاركتير. لو بروميي كاركتير سي لا كولور دي بوال. هاد لا كولور دي بوال اي كونترولي بار دو زاليل. لاليل او بلوس هو لاليل رو، او بلوس هو رو، او موان هو نوار. وعطاوني بانه كاين واحد البريزونس دان فينوتيب اللي عنده او بلوس او موان ايتيروزيغوت، وكيعطيك دي تاش كيفاش دايرين دي تاش نوار مع اورانج، يعني فينوتيب انترميديير. وانا كنقول لك ديما فيما يكونوا عندي 3 فينوتيب في لو ميم كاركتير عندي كودومينونس، 3 فينوتيب في لو ميم كاركتير عندي كودومينونس. حتى هنا شنو عندي؟ راه عندي رو عندي نوار، وعاد ما عاوتاني عندي الكاليكو. الكاليكو هو الفينوتيب انترميديير، دونك هذا هو الفينوتيب ها هو intermédiaire. Très bien. Donc من بعد شو درسنا؟ من بعد ندرسوا لا كو. بالنسبه لا كو قال لك هذا بورتي باغ اوتوزوم، عطاوها لنا قال لك بانه بورتي باغ ان اوتوزوم، وعندنا لا بريزونس ديال من ديال دو زاليل، عندنا غران تيم وعندنا بوتي تيم. بوتي تيم هو لابسونس او بوتي تيم هو باردون غران تيم هو لابسونس، وبوتي تيم هو البريزونس ديال من دو لا كو. دونك هادشي اللي كاين. دونك عطاوني دو جين، متفقين، عطوني لي زاليل ديالهم. بحال دابا انا شحال من فينوتيب عندي سولمون لابسونس والبريزونس، دونك هنا عندي دومينونس ابسولو. الا كانوا غير دو راه اوتوماتيكمون كيكون عندي دومينونس ابسولو، يعني واحد كيغلب واحد دومينون واحد ريسيسيف. الا كانوا 3 دونك راه هذا ما هو دومينو ما هذا ريسيسيف، ولا العكس صحيح، متفقين. دونك شي واحد فيهم دومينون، يعني كيتلاقاو جوج يعني بيناتهم كودومينونس صافي، يعني ما كاينش واحد دومينون على لوطر، دومينونس هنا ابسولو. تري بيان. من درنا لي كروازمون، شنو خداو في لي كروازمون؟ البروميي كروازمون خداو ان مال رو افيك اون فيميل كاليكو، مال رو افيك اون فيميل كاليكو. شنو خرج في هادشي؟ لو مود دو ترانسميسيون دابري لو بروميي كروازمون، دابا البروميي كروازمون شنو عندنا فيه؟ عندنا كا دو مونو هيبريديزم. علاش كندرسو ان سول كاركتير؟ متفقين. شكون هو هاد لو كاركتير؟ سي لا كولور دي بوال. ثاني حاجه لا بريزونس دان فينوتيب انترميديير. حنا عندنا فينوتيب انترميديير اللي هو كاليكو صافي. ولا حسبتي شحال تلقى عندك؟ كاين نوار وكاين الغو وكاين الكاليكو، ثلاثه لي فينوتيب اللي كيتعاودوا هنا. دونك ديما فيما كاينوا ثلاثه قلت لكم كاين الكودومينونس. دونك لا بريزونس دان فينوتيب انترميديير montre qu'il s'agit d'une codominance entre l'allèle roux au plus et noir au moins. دابا شاف كاين واحد المعلومه مهمه. دابا هنا عطاونا واحد الكروازمون، وشو داروا في ديسوندونس؟ داروا ديفيرونسياسيون انتر لو مال اي لا فيميل، كيفرقوا ما بين الذكور والاناث. فيما نشوفوا كيفرقوا ما بين الذكور والاناث جين بورتي باغ غونوزوم في ديسوندونس، كنهضر في ديسوندونس. وكانت بورتي باغ اوتوزوم ما كانش غيدير لك 25% فيميل رو 25% مال رو، كان غيجمعوا غيدير لك 50% دي زانديفيدي رو. شوف انا شو دار لهاد الجوج هادو، فرقهم. واخا عندك الميم فينوتيب فرق الذكور على الاناث. دونك شنو كيعني هذا الشيء؟ بانه عندك كو دومينونس، عندك بانه لو جين بورتي باغ ان غونوزوم. هادشي درنا هنا. دونك دون لا ديسوندونس il y a une différenciation entre les mâles et les femelles, gène porté par un gonozome X. Le gène est porté par le gonozome X. متفقين؟ معلومه واحده اخرى انه الا كان عندي كونوزوم اكس وكانت كودومينونس، مستحيل نلقى مال عنده فينوتيب انترميديير. مستحيل نلقى مال عنده فينوتيب انترميديير الا كانت بورتي باغ اكس، مستحيل. كاين اللي يقول لي علاش استاذ؟ ركز معايا دابا. ها انت المال شحال اكس عنده؟ المال عنده اكس وحده، ياك؟ هاد الاكس هادي اما غادا تاخذ او بلس وغيكون غو، يا اما غادا تاخذ او موان وغيكون نوار.
يعني ما يمكنش اكس تاخذ لي دو او ميم طون او موان هنا يعني ما يمكنش اكس تاخذ لي دو او بلس او موان او ميم طون ما يمكنش دونك الحاله الوحيده اللي غيبان فيها الكاليكو هو عند لي فيميل بحال هكا او بلس او موان دونك هادشي اللي كاين دونك حنا قلنا بان لو جين بورتي باغ لو غونوزوم اكس دابا كملنا من البروميي كاركتير دابا ندوزو للدوزيام كاركتير دوزيام كروازمون شو درنا زوجنا 100 كو مع 100 كو زوجنا 100 كو مع 100 كو شنو خرج 2 تيير 100 كو 1 تيير افيك كو خرج 2 تيير 100 كو 1 تيير افيك كو دونك 1 لو مود دو ترانسميسيون لو مود دو ترانسميسيون ديال من دي بيان سور ديال الدوزيام كروازمون شو كندرسو هنا عاوتاني كندرسو ان سول كاركتير Donc, on dit qu'il y a de monohybridisme. Étude de la transmission d'un seul caractère, c'est la présence de la queue. Deuxième information. On dit 2 tiers, 1 tiers. 2 tiers, 1 tiers, ce sont des proportions d'Yelmen. 2 tiers, 1 tiers, ce sont des proportions d'Yel le gène létal. Donc, les proportions 2 tiers et 1 tiers montrent qu'il s'agit d'un gène létal. Il y a un gène létal. ثالث معلومه ان la descendance est hétérogène donc les parents sont des hybrides car علاش حيت عندنا non vérification de la première loi de Mendel la descendance est hétérogène donc les parents sont des hybrides وهنا كملت le mode de transmission ديال les deux caractères كملناه دونك هادشي اللي كاين الشباب حنا كملنا le mode de transmission. Très bien. On continue. D'abord, nous avons la deuxième question. La deuxième question, je te le donner le génotype de la descendance pour chaque croisement. Attendez, le génotype de la descendance. Parce que c'est l'interprétation chromosomique. Donc, on va faire ça. On va dire interprétation chromosomique. On va le premier croisement. Deuxième question. On va commencer le premier croisement. On va commencer les parents. On va les phénotypes. Les génotypes. Et les gamètes. Les parents chauds, on a parent 1 fois parent 2. Parent 1 fois parent 2. Les phénotypes, c'est entre deux crochets. Je suis le parent 1. On a rouge, c'est un roux au plus. Ou mal. Qui j'ai le femelle, calico. Chez calico. C'est au plus, au moins. On a les génotypes, on a X, Y. On a X, X. On a au plus, au moins. On a au plus. Vous savez, ce qui les gamètes. La séparation, bien sûr, des chromosomes homologues. On va différencier هاد الناس و différencier هاد الناس. هنا شنو غيكون عندنا؟ هنا X au plus, Y. هنا c'est X au plus, X au moins. صافي متفقين دونك شنو غيكون عندنا يكون عندنا 50 حتى هنا 50 متفقين دونك غادي نحيدوا هذا الشيء هذا وغادي نديروا لي شيكي دو كروازمون. Les gamètes, le mâle et la femelle. بالنسبة la femelle, شو عطاتنا comme gamètes؟ عطاتنا X au plus, X au moins. بالنسبة le mâle, شو عطانا؟ c'est X au plus, Y. Donc شو غادي ندير؟
دونك غادي نلاقي اكس او بلس اكس او بلس شو غتكون فيميل او بلس. غنلاقي هنا اكس او بلس مع ايكغيك غيكون مال او بلس. هنا شو غيكون اكس او بلس اكس او موان شو غتكون هنا فيميل او بلس او موان. هنا شو غادي نلاقي هنا اكس او موان ايكغيك غيكون مال او موان. صافي شو غتكون هنا غادا تكون عندنا ان دومي ان دومي حتى هنا ان دومي ان دومي هنا ان كار ان كار حتى هنا ان كار ان كار. صافي متفقين. لو كانت يا سيدي شنو غيكون عندنا هنا غتكون عندنا 25% 25%. Donc les femelles, les mâles. On prend les génotypes. Les femelles sont عندها الفمال عندها x au plus x au moins. هنا x au plus x au plus. هنا x au plus y. هنا x au moins y. هنا جبت لي جينوتيب ديال من ديال لا ديسوندونس هي هادي هادو هما لي جينوتيب. صافي دونك حنا حيدنا علينا هاد البروميي كروازمون. دابا غندوزو للدوزيام كروازمون. دونك انا غنمسح هاد الشيء وغادي ندوز للدوزيام كروازمون. نتلو غير هادي بحال هكا وهاد الشيء هذا. دونك هنا عندنا الدوزيام كروازمون. دوزيام بالنسبه للدوزيام كروازمون شو عندنا درسنا السون كو مع السون كو. قلنا السون كو لابسونس ديال كو شنو هو غران تيم يعني غادا تكون عندنا هنا غران تيم غران تيم. هنا قال لك اسيدي اصلا هما ديجا عطاونا شنو قال لك لو جين اي بورتي بار ان اوتوزوم ولي بارون سون دي زيبريد دونك سي غران تيم بوتي تيم غران تيم بوتي تيم. شحال من غاميت غيعطيونا هنا غادي يعطيونا دو غاميت هنا غادي يعطيونا غران تيم بوتي تيم حتى هنا شنو غيعطيونا حتى هنا غادي يعطيونا غران تيم بوتي تيم. صافي شنو غادي ندير هنا غادي ندير 50 50 50 50. صافي واش غادي ندير لهذا الشيء دونك غادي نبدل هنا عاوتاني الريزولتا هذا الشيء كامل نحيدوه. هو التمرين كيبان كومبليكي ولكن راه في الاخر راه ماشي صعيب. خاص الانسان غير يركز بشويه عليك ما تزرب ما حتى شي حاجه. ها انت هانا خويا هانا ها انا هانا شو غادي ندير هنا عندنا غران ام هنا عندنا بوتي ام هنا عندنا غران ام هنا عندنا بوتي ام. صافي شو غندير هنا غادي نلاقي غران ام دونك سي غران ام. هنا شنو غيكون عندنا هنا سي غران ام بوتي ام سي غران ام. هنا غادا تكون عندنا غران ام بوتي ام سي غران ام. هنا شنو غيكون عندنا هنا بوتي ام سي بوتي ام. متفقين اش غندير غنشطب على هادي بحال هكا ونشطب على هادي بحال هكا يمشي الضوء حيت عندنا الجل اللي طال. صافي شنو غيبقى غتبقى 2 تيير غران ام لي جينوتيب ديالهم شنو هو غران ام بوتي ام وغتبقى عندك 1 تيير بوتي ام لي جينوتيب ديالهم شنو هو سي بوتي ام دونك هادشي اللي كاين. دونك ها حنا كملنا لا دوزيام كيسيون. دونك بقات لينا اون سول كيسيون سي لا تروازيام وهي لا ديرنيير كيسيون. قالك déterminer les résultats théoriques phénotypes et proportions de la génération f de prime
en justifiant votre réponse par l'échec de croisement. Donc عطاونا هما واحد الكروازمون نصاوبوه متفقين ونحطوا جينوتيب ديال كل واحد. ها انت ركز معايا مزيان. اش غادي ندير دابا؟ انا غنمسح هذا الشيء هذا. واخا سيدي السؤال الثالث قال لك شنو درنا هنا اون كروز دي مال سون كو ا بوان نوار سون كو ا بوان نوار ها انت ان كروز شنو دي مال سون كو شي سون كو يعني غران تيم سون كو غران تيم ا بوال نوار شنو هو نوار هو او موان افيك شكون avec des femelles mais des femelles حتى هما avec des femelles حتى هما وقيلا sans queue oui des femelles sans queue à poil calico sans queue c'est grand M calico c'est au plus au moins عوضت غير عوضت ما درت حتى شي حاجه عوضت sans queue grand M والنوار هنا درت لها au moins والكاليكو c'est au plus au moins دابا غندوزو هادو هما لي فينوتيب ياك ما تنساش هادشي هذا دونك هادو سون بيان سور سو سون لي فينوتيب باش غنديرو هنا لي جينوتيب دو بوين لي غاميت بالنسبه لهذا هذا بورتي باغ اوتوزوم ياك بورتي باغ اوتوزوم شنو غندير هنا هما سو سون دي اوتوزوم باك هذا بورتي باغ لو كروموزوم اكس حنا شفناها دونك نعاودو بلي غونوزوم انا غندير اكس ايغريك هذا حتى هو بورتي باغ اوتوزوم غندير بحال هكا وهذا بورتي باغ غونوزوم غندير بحال هكا صافي تري بيان شنو غندير هنا غندير غران تيم بيتي تيم هنا شنو غادي ندير هنا اكس او موان صافي ميم شو شنو غندير هنا سي غران تيم بيتي تيم شنو غندير هنا اكس او بلس اكس او موان تري بيان دابا غنحطو لي غاميت باش نحط لي غاميت ما تنساش بان لي دو جين سون انديبوندون الا كانوا لي دو جين سون انديبوندون سي لو براساج انتر كروموزوميك توجور دونك شنو غيمشي غران ام مع اكس او موان وغيمشي غران تيم مع ايغريك كملت مع غران ام فين غنمشي بوتي تيم مع اكس او موان بوتي تيم مع ايغريك صافي شنو غتكون هنا 25 ميم شوز شنو غنديرو هنا عاوتاني شحال من كاميط غتكون يكون 4 ديال لي كاميط غتكون غران تيم اكس او موان لا اكس او بلس غران ام اكس او موان بوتي تيم اكس او بلس petit m x au moins شحال بورسونتاج هنا عاوتاني حتى هما ميم بورسونتاج 25 شنو غندير لي شيكي دو كروازمون غندير بيان سور غندير لي شيكي انا ما نوريكم غير الطريقه باش ما نضيعش الوقت نوريكم غير الطريقه وانتم غادي تكملوا 1 2 3 وانا غادي غير نبدا غنوريكم نتوما غتكملوا هنا لي غاميت مال فيميل باغ اكزومبل شنو عندي في لي غاميت عندي يا سيدي مثلا بالنسبه للمال فين هو المال شنو عطى
المال عطاه هذا الشيء، ها المال عطاه غران تيم اكس او موان، وعطاه غران تيم y petit m x au moins petit m y. صافي. حتى هنا شنو غادي ندير؟ هنا غران تيم اكس او بلس، غران تيم x au moins petit m x au moins petit m x او بلس. وغنبدا نلاقي لي غاميت الشباب، غنبدا نلاقي لي غاميت. شنو غنلاقي هنا؟ هنا غادي نلاقي غران ام عامل مع غران ام، وغادي نلاقي اكس او بلس مع اكس او موان. هذا مالو اكس او بلس مع اكس او موان دي او موان. شنو قال هذا؟ ماشى. علاش؟ حيت فيه غران تيم غران تيم. فيما غتلاقى غران تيم مع غران تيم غيمشي حتى هنا. هاد الكاسيه غتموت، حتى هادي غتموت حيت فيها غران تيم مع غران تيم. شنو فيها حتى هي؟ حتى هي غتمشي. شنو اللي غيبقى ليا؟ خصني حتى نلاقيهم بيان سور، ندير بحال هكا غران تيم، نعمر ليا الطابلو، باش نضيع الوقت. انا غنلاقيو غران تيم مع غران تيم و اكس او بلس مع ايكغيك. حتى هنا غادي نلاقيو مثلا هنا غران تيم بوتي تيم، غنلاقيو اكس او بلس مع اكس او موان. شنو غتكون فيميل غران تيم او بلس او موان، ما عليناش. في الاخر شحال من كاز غتلقى 12 كاز، غتقسم على 12 وشكون ديال الريزولتا اتوندو. دونك هذا كان هو ليكزارسيس. دونك الله يوفقكم، بون كوراج. حاول تبدا بالساهل وما يكون غير خير ان شاء الله.